موجود بالمناطق الجنوبية، او صار هذا الموقف في بعض المحافظات الجنوبية. امرأة أرملة ولديها سبع بنات او ست بنات، ولا تملك سوى غرفتان من الطين والشرف. الله. الله. ولديها أخ ثري ثري، ولديه مبالغ طائلة أو هائلة، فجاءت إليه فطلبت منه مبلغا من المال، فأعطاها تلك المبلغ. وفي اليوم التالي جاءها وطرق الحائط لأنها لا تمتلك باب. الله. بل جعلت عباءتها سترا لها. الله. فقال لها: أعطيني المبلغ، لأنك إذا صرفتيه لم توفيني الدين بعد. فكانت عيناها على الأرض، فرفعت رأسها برأس أخيها، قالت لها: أخوي، ايش قلت؟ بس قرب حذاي. أها أخوي، ايش قلت؟ بس قرب حذاي. اللي هو مقلقل، أخاف يسمع الناس. الله. فشلة من ولو مستحي عقبه يشمهن شيلات حلقك مخرب الراس. الله. ها اخوي، ايش قلت؟ بس قرب حذاي. اللي هو مقلقل وخاف يسمع الناس، فشله من الولو مستحي عقبه يشمهن شيلات حلقك مخرن الراس. اشتميتك قبل لا توصل الباب، وطلع لك شو اسمه هذا الجو الاقواس. اها، اشتميتك قبل لا توصل الباب، وطلع لك هذا شو اسمه الجو الاقواس. اها، قلبه طلع لك بيده بستان، حسباله جبت لاختك ورد ياس. الله. عافية ابن امي، عافية ابن امي، جايب وقفتك فيت. عافية ابن امي، جايب وقفتك فيت. اظنك رايد تقلد لعباس الوقف راس الخواته، وقف راس الخواته وانت ما عيب، هم واقف لي لكن هيك على الراس. الله. عافية ابن ام، جايب وقفتك فيت. اظنك رايد تفوق على عباس الوقف راس الخواته وانت ما عيب، هم واقف لي لكن هيك على الراس. تلقيتك غصن بست حمامات، وانت منين ما صد لك صرت فاس. تلقيتك غصن بست حمامات، وانت منين ما صد لك صرت فاس. حليب ام البنين شلون الاقيه؟ الله. حليب ام البنين شلون الاقيه؟ ونقع ثياب خشمك وافرك الساس. انت صرفن يما خيته وشامر زنود، ايش علامه وما شمر لك مجعة احساس. الله. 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 احسنت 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 احسنت.